سيدنا السي الشريفي، سير ولا قعد ولا دبر راسك، حنا مالنا. السلام عليكم. ايواوي والله الا ناشط بالله باش نكون اليوم متواجد هنا في المدينة ديال تيفلت، ومن خلال هذا المنبر ديال وكالة الانباء غادي ننبئكم بهذا الشيء باش حسيت في هذه التظاهرة ديال مهرجان تيفلت في الدورة ديالو الخامسة. اليوم كان لي شرف باش انا نجي لهنا ونخلي اللمسة ديالي بواحد السكيتش اللي تقاسمته مع الساكنة ديال مدينة تيفلت، ونتمنى ان شاء الله التظاهرة تكون عندها واحد القيمة مضافة للمدينة من واحد الناحية اللي نفسية ومن واحد الناحية الاقتصادية. وشرف لي انا باش نكون حاضر متواجد هنا معكم، وهذا الشيء ما كيزيدنا غير واحد التشجيع باش حتى حنا نحسوا براسنا راه كاينين ونزيدوا نخدموا نكثروا شي شوية ديال ما كاينش المزاح المشاكل. صافي هادشي اللي بغيت نقول. تحية. وهاد القضية هذه واحد النقطة اللي هي لاحظتها اليوم هنا في المهرجان، وبالنسبة لي حتى انا اليوم اول مرة كنخدم سكيتش ديالي، لان بغينا حتى حنا نجددوا هذا التراث هذا، وهذا التراث ما يموتش، وهذا التراث هذا حياة اليوم المهرجان ديال تيفلت في الدورة الخامسة هنا في الساحة الجديدة هنا في مدينة تيفلت. وانا اول مرة كنخدم الفن ديال الحلقة بطريقة السكيتش ديالي، يعني انا كنت قريب للجمهور بواحد ال cercle، يعني الجمهور داير بك، ممكن تمشي عند الجمهور وممكن تقاسم معاه الارتسامات ديالو. وهذه تجربه جديدة à part sketch فوق la scène. اليوم سكيتش في الحلقة في الهواء الطلق، كانت واحد التجربة بالنسبة لي انا جديدة وزوينه. المستقبل الفني ديالك ان شاء الله، انا دابا كنعتبر راسي من الشباب الجديدة الواعدة المبتدئه احترافيا، ولكن خص هذاك الشيء يكون d'origine، ماشي تكون محترف، ولكن خصك تحس براسك كتعطي واحد الحاجة اللي كما عرفوك الناس، كما دزت في البرنامج وكنت خديت واحد اللقب، يعني خصنا نكونوا قد المسؤولية. والله يخلي نظره زينة. الرسالة ديالي للناس ديال تيفلت هي كنقدم لكم واحد التحية وشكر كبير على التواضع والاحترام. انا اليوم في تيفلت كنحس براسي بحال في خنيفره، يعني نفس المنطقة، نفس الناس، نفس الحمد لله حنا في المغرب كلنا معروفين بالجود وبالكرم وبالتواضع، والله يسر لكم الامور، ونتمنى ان شاء الله هذه المدينة هذه تزيد للقدام، وان شاء الله تكون من احسن المدن المغربية. تحية.